من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. آمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير. أصلي وأسلم على عبده المصطفى. أما بعد، فإننا نشكر هذه الجمعية المباركة على هذا المؤتمر العظيم. دور الأئمة في التنمية البشرية والأمن والسلام، وعلى رأسهم أميرها الشيخ محمد يحيى الدهلوي ونائبيه، وأمينها العام الشيخ أصغر السلفي ومساعديه ومدراء الإدارات وجميع العاملين بهذه الجمعية المباركة. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقهم وأن يبارك في أعمالهم وفي أعمالهم، وأن يسددهم وأن يوفقهم لكل خير. لقد تكلم المتكلمون وأجاد المتحدثون، فلم يتركوا واردة ولا شاردة إلا ذكروها، ولسنا في حاجة إلى أن نعيد ما ذكروه، وإنما هي خواطر أوجهها إلى الأئمة والخطباء. وصايا أولها أنهم يعلمون أن من خلفهم من المصلين أمانة في أعناقهم، فليؤدوا الصلاة كما كان المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم يؤديها. صلوا كما رأيتموني أصلي. ويقومون بحمل هذه المسؤولية وأداء هذه الأمانة، فإنهم مسؤولون أمام الله عمن خلفهم في صلواتهم وفي خطبهم للجمع والجماعات، فليؤدوها كما أمر الله سبحانه وتعالى وكما جاء في سنة نبيه صلى الله عليه وآله وسلم. يؤدونها في أركانها وفي واجباتها وفي سننها وفي مستحباتها. أما الأمر الثاني فإنهم عليهم مسؤولية في توجيه الناس، في دلالتهم للخير وفي تحذيرهم من الشر. وأعظم ما يدلون الناس إليه من الخير تحقيق توحيد الله وإفراده بالعبادة. هذا الأصل الأصيل وهذا الأساس المكين. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت، وكذلكم تحذيرهم من الشرك. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. يرغبونهم في اتباع السنة وفي العمل بها، ويحذرونهم من البدع والابتداع والخزعبلات. وأعظم ما يحذر منه في هذا الزمان أولئكم فرقتين ضالتين، أولهما الرافضة الذين هم يسمون بالشيعة الاثنا عشرية الجعفرية، الذين من كتبهم ومن أئمتهم أنهم يعتقدون أن هذا القرآن ليس الذي عند أهل الإسلام ليس بقرآن، ويخونون الصحابة ويلعنونهم، وذلكم يريدون بهدم هذا الدين، لأن القدح في الصحابة وفي عدالتهم إسقاط لهذا الدين، فإذا أسقطوهم فلم يكن عندنا دين ولا هناك إسلام. والتوصية الثالثة والأخيرة، إنه ينبغي على الأئمة والخطباء أن يحثوا الناس على الاجتماع والائتلاف، وأن يكونوا أهل الحديث أمة واحدة ويدا واحدة، يحثونهم ويتعاهدونهم دائما على أن يكونوا مع جماعتهم جماعة أهل الحديث المركزية، ولا يسمعوا لمن يريدون أن يفرقوا هذه الجماعة، الذين يريدون إضعافها ويريدون بذلكم ألا
ألا تكون لها قائمة، فينبغي على أتباع أهل الحديث أن يضعوا يدهم، الأئمة والخطباء أن يضعوا يدهم مع المسؤولين ومع علماء أهل الحديث ومع جمعيتهم المباركة، جمعية أهل الحديث المركزية، يكونون يدا واحدة وصفا واحدا، فيقطعون الطريق عن المتربصين والأعداء من الحزبيين والمبتدعين وغيرهم. فذلك مسؤولية عظيمة في أعناق الأئمة والخطباء الذين عقد من أجلهم هذا المؤتمر. فحري بنا أن نكون دائما يدا واحدة وصفا واحدا، وأن نسعى في جمع كلمة أهل الحديث، وإن حصل فيما بينهم بعض من التباين والاختلاف يجمع بينهم ولا يفرق بينهم. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا وإياكم من أهل التوحيد والسنة، وأن ينصر دينه ويعلي كلمته، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا.